لما نشوفوا النتيجه، سما نتيجة malgré كيما يقولوا هنا grand calibre nationale 1 وعندهم une fraîcheur physique وعندهم بزاف هما في التدريبات، بانت ها وراهي sur terrain باللي احنا رانا surcharge في l'entraînement، سما رانا مشارجين، رانا نخدموا صباح وعشيه، mais بانوا هما باللي خفاف علينا بزاف parce que لا عندهم بزاف هما يخدموا، عندهم la cohésion، عندهم يعني حوايج بزاف فايتينا فيهم. وهذا ما يعنيش انه 2-1 يعني النتيجة اللي نحشموا بها، au contraire، contraire اللاعبين تاوعي قاوموا، داروا des phases de jeu، بدات كيما يقولوا حنايا تجي الميكانيزميه شويه، بدات تجي نحو vers la fin. mais هذا ما يعنيش انني هذا ما ولا plutôt انا كيما نقولوا احنا مانيش جاي نبحث على النتيجة ولا الاداء، ولا جاي beaucoup plus نحوس على اللاعبين تاوعي اللي راح نتكل عليهم وراح نشوفهم مع خصم عنيد، يعني كيما بارادو اللي يعني vraiment خصم اللي هضرنا على والناس كنت تعرف مدرسه تاع بارادو باش دير معها un match، c'est un vrai test للفريق تاعنا. والحمد لله يا ربي، هاكم شفتوا soit en première mi-temps ولا en deuxième mi-temps مع ال 20 لاعب اللي شاركت، 18 لاعب plus زوج حراس اللي شاركوا، قداش occasions اللي خلقناها. كنا قادرين نماركيو حتى سبع اهداف، ست اهداف، لكن شنو هو toujours la réussite parce que لا نقول حاجة ماناش نخدموا sur le plan tactique في ال terrain ولا رانا معاطين كل الوقت تاعنا الجانب البدني. mais شنو هو اليوم هزيت ايجابيات اكثر من السلبيات. سلبيات حاجة خفيفة اللي ان شاء الله بربي هي اللي راني مركز عليها. لا، الايجابيات الحمد لله يا ربي. انا لخصها واش نقول، ان شاء الله بربي ان شاء الله حوايج يبشر بالخير ان شاء الله. واليوم كي درت هذا المقابلة هذه كنت متوقع الحوايج اللي يوقعوا لي، والحمد لله هذو هما الحوايج اللي توقعتهم بانوا لي، باش لا على الاقل نزيد نعرف وين نحط رجلي ونعرف وين نخدم ونعرف واش نخدم واش ما نخدمش. والحمد لله يا ربي، يعني تقدر تقول un vrai test pour nous contre une équipe de grand calibre اللي vraiment الله يبارك يعطيهم الصحة. المرحلة القادمة الشيخ كيف راح تكون في التربص؟ لا اكيد اننا نوصلوا دائما، نحن دائما نواصلوا في التدريبات تاعنا في ال bi-quotidien تاعنا plus المقابلات الودية مع المقابلة الودية نهار الاحد ان شاء الله بربي راح تكون مع رايد القبة في بومرداس. و toujours نقعدوا في النسق تاعنا البدني ولا العمل البدني اللي رانا نمارسوا فيه، plus نكملوها ان شاء الله بربي بمقابله وديه يوم الاحد. plus ثاني كما يقولوا كاين عمل ثاني بدني toujours مادام رانا في ال stage، ونكملوها ان شاء الله بربي ال stage نهار ثلاثة مع العلمه، contre العلمه في زوغار. بسم الله، نشكر اللاعبين، يعني كانت مقابله يعني صعبه، وما ننساوش كذلك يعني اليوم الفوز تاع بارادو 2-1 وان كان ضربه جزاء في الشوط الاول. ثانيا نحن يعني شفنا راتينا 4 5 buts face à face. ما ننساوش كذلك بارادو اللي يلعب في القسم الاول المحترف. بارادو كذلك الصفة اللي فيها انهم هادم les joueurs، يعني كاين حتى اللي عندهم 10 سنين هما مع بعضهم parce que راهي académie، يعني طلعوا من ال minimes، cadets، juniors، وين ال seniors ولاو مع بعضهم، يعني يعرفوا اللعب بعضهم، مش كيما احنا يعني عندنا لاعبين يعني حتى 10 12 لاعب اللي راهم جدد مازالوا ما ولفوش. و malgré هذا كي تشوف الفريق تاعنا يعني في الشوط الاول وان كانت بارادو يعني كانت نقدر نقولوا لياقه بدنية كانوا خير منا. وهذا كذلك ما ننساوش بلي بارادو بداو قبلنا بواحد 20 يوم préparation، donc les joueurs تاعنا راهم عندهم غير 15 يوم اللي بداو يبريباريو، هذا ما ننساوهاش. كذلك بارادو فريق كبير، اليوم شفناه terrain. الشوط الثاني قادت الكتيبة العنابيه وين يعني يرجعوا بقوه، حتى المدرب يعني اسبانيولي تاع بارادو يعني كان طرف بهذا. صنع par rapport العام اللي فات نشوفوا فريق كبير، نشوفوا يعني عندنا كما نشوفوا بورقعه، نشوفوا عناني، نشوفوا محيو، نشوفوا الطويل، يعني منافسات كبيره، نشوفوا بن فرحات ومواس، نشوفوا كذلك يعني شفنا حتى بوعزيز اللي عمل مقابله كبيره، بن مالك كذلك. يعني الحمد لله راني فرحان جد فرحان، يعني ماهوش النتيجه 2-1 امام فريق كما بارادو تسمى راه فوز كبير. يعني ما نساوش اللي عندهم سبعة لاعبين راهم يلعبوا في الفريق الوطني امال، هادم لاعبين 17 18 سنة اللي تكونوا في école de football. الحمد لله يعني فوز اول، ثاني نقدر نقول فوز لانه حتى الحكم شوية يعني وين شفته وين كان في بعض اللقطات يعني يقلق اللاعبين تاعنا وين يجي واحد يخرجوا face à face، ولكن هذه احنا نعتبرها كانها يعني des préparations يعني. ماهوش فريق اللي قاعد يلعب 90 دقيقه، كل مرة دخل لاعب خرج لاعب. نعم، انا فهمت la mission تاع l'entraîneur راهو قاعد يجرب في اللاعبين باه يعرف ال niveau تاع كل واحد و les postes. كذلك كاين لاعبين ياسر شفناه ما لعبوش في ال poste تاعهم، وهذا ذكاء، لان شفنا باللي المدرب في الشوط الاول لعب بلعبه 5-3-2 وفي الشوط الثاني 4-4-2. يعني المدرب قاعد يشوف ما هو، خاصة مع منافس كما بارادو في القسم الاول، قاعد كل مرة يجيب في تكتيك واللاعبين كيفاش يندمجوا مع التكتيك. الحمد لله عندنا فريق كبير، الصبر والعمل وان شاء الله فيها خير والصعود باذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كما كنتوا تشوفوا، اليوم كان تاني اختبار ودي لنا في stage هذا. الحمد لله، وين كما يقولوا جل اللاعبين تجاوبوا مع العمل تاع الطاقم الفني، وين ما يخفالكش وين خدمنا une grande charge. الحمد لله، اليوم كما يقولوا on a fait un très bon match contre équipe اللي الله يبارك يعرفوا يلعبوا football، اللي عندهم ça fait بالك 3 ans مع بعضهم. الحمد لله، كما يقولوا انا راضيين باش قدمنا. ان شاء الله كما يقولوا هذه c'est une motivation باش ان شاء الله نزيدوا نبريباريو les matchs الجايين ان شاء الله، و même temps نخدموا باش ان شاء الله ننجحوا التربص هذا ونشوفوا القدام ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني المقابلة تاع اليوم كانت مقابله ضد فريق يلعب في القسم الاول، فريق يعني عنده تقريبا شهر ولا شهر ونص من بدا تحضيرات، وزيد فريق منسجم، يعني عنده لاعبين اكثر من 4 ولا 5 سنوات مع بعضهم. ولكن الحمد لله، يعني الفريق اليوم بين باللي عنده امكانيات باش يلعب في الاقسام، كما نقولوا احنا القسم الثاني المحترف ولا الاول، مش غير القسم الهوات. بربي ان شاء الله مع الخدمة هذه رانا في pleine préparation باذن الله، مع زيد المقابلات القادمة ان شاء الله تاع نهار الاحد ونهار الثلاث، ان شاء الله زيد يكون انسجام اكثر بين اللاعبين ان شاء الله. والله c'est un bon test هذا pour nous مع grand calibre كما يقولوا. بارادو c'est un club اللي connu، pratique bien football. انا نظن رانا راضيين على الشيء، on est satisfait على الشيء اللي قدمناه sur terrain، surtout en deuxième mi-temps. والحمد لله، مع الخدمة و avec le temps ان شاء الله تجي la coordination ان شاء الله. Bon، المقابلة كانت صعيبة شوية، لعبنا contre بارادو nationale un ويلعبوا مليح، معروفين déjà بارادو école، إيه mais بصح جيريناها، كيما واحد يقول لك جيريناها، سيينا درنا ال possible تاعنا باش نقاليزيو، ما قاليزيناش، ما حالفناش الحظ، خسرنا 2-1. ان شاء الله مع القبة الماتش الجاي نهار الحد نديرو bon résultat. Bon، السلام عليكم. تم مباراة اليوم كما نقولوا مباراة كما نقولوا تطبيقية، وتقدر تقول تما في الداخلة في الخدمة تاع stage تاعنا. ثم l'essentiel حنا تما نخدموا في stage هذا، ما تهمناش كما نقولوا النتيجة كما يهمنا الخدمة، parce que l'entraîneur مسطر كما نقولوا برنامج اللي لعب فيه كما نقولوا deux équipes، ونشاهدوا باللي بارادو كما نقولوا ما نساوش باللي مدرسه تاع football، ما عمهمش حابسين خلاص، ما عندهم ça fait 2 mois من اللي بداو la préparation، كانوا frais علينا شويه. والحمد لله، تما dans l'ensemble تما l'équipe تاعنا كانت مليحه، الحمد لله يا ربي. قدمنا واش طلب منا المدرب، وبربي ان شاء الله مازال الخدمة لقدام. Bon، السلام عليكم. اليوم جرينا المباراة الثانية في التربص تاعنا التحضيري. الحمد لله كعدت سلامات، ما خرجنا بلا les blessures. ان شاء الله نبريباري وان شاء الله تما مع la fatigue وكذا. الحمد لله، مباراة عدت في جو مليح مع فريق الله يبارك تما مبريباري علينا وكذا. ان شاء الله نكملوا في الوتيره هذه ان شاء الله، وان شاء الله ما يكون خير الخير ان شاء الله. Spécial باش نجي نتفرج اليازما وبارادو، باش نشوف l'équipe تاع العام هذا، نشوف l'équipe تبدلت تما 70% تبدلت، باش نشوفوا l'équipe العام هذا. تما العام عامين ما طلعناش مع بعضهم. ان شاء الله السنة العام هذا مع l'équipe جديده، مع président زعيم، مع l'entraîneur الصحراوي، مع manager بوعصيده، تما ولد l'équipe، تما يعرف اليازما مليح. ان شاء الله السنة بربي ان شاء الله نطلع، العام الثالث هذا ان شاء الله طلعه. تبان متفائل ياسر. بربي ان شاء الله، parce que العام اللي فات في الماتش تاع عين مليله تما راحت لنا الطلعه، بكينا فيه الماتش هذاك، parce que عرفنا بلي طلعت روحنا، والسنة بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله طلعه. ان شاء الله يا ان شاء الله. ماتش كيف؟ Bien sûr، دروك l'équipe تاع المدينة والممثل تاع الانصار وتاع المدينة كل نتبعوه الفريق تاعنا وين ما يروح. عنده اليوم مباراة ودية مع فريق مدرسة معروفة على الساحة الوطنية اللي هي نادي بارادو. نحبوا نشوفوا الإمكانيات تاع اللاعبين ولاعبين جدد، نشوفوهم كما نقولوا يقدروا يقدموا الإضافة، ولا كما نقولوا نشوفوا التحضيرات تاع الفريق وين يوصل ان شاء الله مع الموسم هذا. واش تستنى انت من الفريق العام هذا ان شاء الله، العام الجديد ان شاء الله؟ ان شاء الله كل عام نستناو الطلعه. احنا تما ما عندناش حاجه، احنا الحاجة اللي نستناو الفريق وقته يطلع برك، هذا ما كان. العام هذا ان شاء الله. ان شاء الله العام هذا يطلع الفريق. كاين تشكيله ملاحه، احنا حسب ما شفنا تشكيله ملاحة والاستقدامات كانت مدروسة اكثر من العام اللي فات والعام اللي قبله. نتمنى ان شاء الله نطلعوا، هذا ما كان. صحيح. Bon، السلام عليكم، انا مناصر الاتحاد عنابه، جيت اليوم نتفرج على فريقي، يعني نوقف على التحضيرات تاعو. يعني الموسم هذا بربي ان شاء الله يعدي خير من المواسم اللي فاتوا. ما نقولش نحققوا الصعود ولا ما باليش، انا نرجعوا المكانة تاعنا برك، المكانة تاعنا اكثر من القسم الهاوي واكثر من القسم الثاني. مدينتنا مدينة عنابه تحتاج فريق، يعني كما نقولوا يدافع على الوانه، الوانه اللي ماتوا عليها رجال. يعني يحتاج فريق يلعب على الالقاب، يلعب على حاجة واحدة اخرى، ما يلعبش كما نقولوا بان نحققوا صعود من قسم هاوي. كبار ياسر احنا على القسم الهاوي، وان شاء الله عام خير، والعام هذا يعني متفائلين كثيرا، يعني مولاها ربي كما نقولوا. السلام عليكم. توحشناها الغالية وجينا البويرة نشوفوها، وبربي متفائمين بموسم استثنائي. السلام عليكم، والله جينا اليوم من عنابه، قطعنا المسافة عنابه بويره باه نشوفوا يعني اللقاء الودي تاع عنابه مع نادي بارادو، وبربي ان شاء الله فيها خير، وبربي ان شاء الله يكون موسم مليح. واحنا الله غالب، فريق ساكن في القلب، لازم نتبعوه وين يروح. الحمد لله.